المواقف ستخبرك بصدق من يحبك، والظروف ستخبرك من سيقف إلى جانبك ويمسك يدك، وغيابك سيخبرك من يسأل عنك ويفتقدك. أما عن وعود البعض فتذكر، يبقى الكلام كلاما حتى تثبته الأفعال والمواقف. السلام عليكم، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير. ليكم وحشة كبيرة كبيرة كبيرة، والله غير توحشتكم. على بالي بلي نتوما تاني توحشتوني. هيا تيتوشا، اليوم يومين ما درتيلناش فيديو، اليوم 3 ايام، اليوم 4 ايام. ربي يعطيكم واش تتمنوا. كيما تعرفوا امرض، الله غالب، شتو المرض كيفاه يجي mais هاد المرة تبان لي انا اللي درتها بيا. ميهم شكرا لكل وحده طلبت لي ربي يجيب الشفاء ان شاء الله، ربي يجيب الشفاء ليا وليكم ولجميع المسلمين يا رب العالمين. اني عارفه بلي هذا الوقت كامل راهم مقربين كامل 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 ب la grippe. شوفوا la voiture هاي في حاله ما تبدلت كامل، كانت مغلوقه ودوك راهي ça va مليحة. هنايا قبل ما يفوتني الفيديو حبيت نوريكم هنايا. شوفوا هذاك الغبار اللي جا ما درت والو، كلشي كان مبلع يومين. كي فتحت قلت لازم نخرج هذوك الكوفيرتات، c'est obligé، parce que قلت لكم لازم يخرج يضرب فيه الشمس، parce que كان ما تخرجيش هو الفراش، سواء كنتي مريضه ولا ماشي مريضه، لازم يضرب فيه الشمس. mais الله غالب صحاب الباطيمات ديما ما غاديش يدخلهم كامل الشمس، mais معليش او ما كاين بالكو برك يستعونوا ما نطلقوش. ما حبيت نسيق، ما درت والو، à part حكمت مسحت الخيط اللي ننشر به ورميتهم في ذاك العوين. قلت لازم هذه الاولى على صباح ربي، وصراحة نشرهم لي راجلي. هنايا البنات شوفوا هنايا شفتوا الحالة كيفاه كانت. هنايا يومين ما درت والو في الكوزينة، نهار في الليل خليت الماعين غدوه من ذاك، حسيت روحي تعبانة ما قداش وكاع، خليتهم غدوه من ذاك. mais صرا فيا العجب المعجب في ذاك الليل، سكتوا برك. كي شغل انايا شغل راجلي كان مريض ومن بعد هو ريح، ومن بعد وليت انا مريضه، ومن بعد كي شربت هذاك Gripex اصبحت مليحة، اصبحت علامة كيما نقولوا. شهوة انايا كي شغل كي شفت روحي غاية وكاع. وهذاك النهار راني عاقلة خرجت برا، وكي دخلت كانت سخانه، حسيت بلي هاي كاينه سخانه. كي شغل رجعت صيفت من الاول وجديد، وقالوا لي هنايا البرد تاع المشريه والنعامه وعي الصفرا واعر صعيب بالبزاف. نحيت وفرحانه وكاع والحالة حما وصقع، سكتوا برك. على بهذيك الضربة ضربني الهوا وصلني حاله، وصلني فراش كيما كنتو تشوفوا. la voiture راهي عادة في الشباب بركو. بزاف بنات قالوا لي لازم فيديو، لازم تشجعينا، لازم كامل رانا مقربين. شوفوا صراحة la grippe تجي، mais كاينه حاجة، نتوما حافظوا على نفسكم، ماشي تلبسوا وتنحوا كيما حالتي، غير صاي نشوف هكا الشمس والحال حما وكاع، يا صاي راني راني مصيفه. لا لا، صاي جا الوقت تاع البرد، جا الوقت. شوفوا كاين اللي يحب ال col roulé، هذوك تاع les cols roulés اللي تقدر تلبسهم. صراحة انا jamais نلبسهم من صغري، ما نقدر لهمش. كانت ماما تلبس لي هذاك les cols roulés ما نقدر لهم، نحس بالخنقه، نحس ماشي من دوك الجوغ اللي لازم نلبس وكاع تاع ال col roulé. نخرج برا غير كيف كيف، ما لازمش نلبس حاجة تفوت لي تلحق الرقبة، ما نقدرش ولا ما نقدر، لازم شوية مهوده على الرقبة. هذه من صغري وانا كيما هاكا وقاعدة فيها، c'est لازم. هذه هي قلت لكم اذا تقدروا تلبسوه البسوه، ما تنحوهش صاي حتى يحمى الحال. اذا نتوما ما تقدروش تلبسوه البسوا تراكا normal وغلطوا على رواحكم، parce que البرد راهي صعيب. واحد يلبس ويدفى خير ما يلبش ومن بعديها طيحي KO، خصوصا ما تلقيش لي يرفدك، ما تلقيش لي يرفدك. هنايا الماعين قلت لكم قعدوا النهار الاخر صبحت في حاله، راجلي راه خدام، صبحت في حاله ما قدرتش même pas نروح للسبيطار، والله ما قدرت. قعدت بين نروح ما نروحش، نروح ما نروحش. même كانت عندي الماكلة في الفريجيدان والله ما قدرت نسخنها. شوفوا حليت على راجلي، بلعت من مورا راجلي ومن بعد وليت حليت على راجلي. هذا هو نهار كيفاه فات نهار المرض، كي جا لقاني كاملة راني عاد فتحت عليه، parce que ما يقدرش يفتح من برا، ديما نخلي المفتاح انايا في الباب على بها ما يقدرش يفتح من برا. ما قدرتش والله ما قدرتش. كي جا داني للسبيطار، شوفوا هنا سبيطار لقيت فيه الغاشي، الغاشي كامل الناس مقربة كامل، mais ما علاباليش est-ce que هنايا parce que الغبرة كاينه بزاف البنات، الغبرة هنايا كاينه بزاف، ماشي وكان طاحت هكا الشتا وقاع normal تمو هذيك كيما نقولوا هذيك الغبرة ترقد كيما نقولوا حنايا، mais ما كان لا شتا لا والو. خطرا كي تنوض ينوض الغبار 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 كيما شفتوا البالكو تاع الكوزينة. اسكتوا برك راني عادة مصوره معاكم، ولكن هذا الفيديو شوفوا مقسوم على 3 خطرات. واحد كنت مصوره معاكم الحشا و même قلت واش ندير لازم فيديو. روحت تاني بارطاجيت معاكم مين كنت نغسل في الماعين تاني صباح. معويدي ما نفطرش الصباح، غير مين نكون مريضه نشرب الحليب. شكون اللي كيفي مين نكون مريضه c'est لازم يحتموها عليا فوق اللازم. قلت لكم لازم البنات تغلظوا على رواحكم، parce que هذا هو البرد، هذا هو البرد اللي يضربك واللي يضربك. اسكتي برك، البرد راح يطيحك فراش قسم بالله، لا ولا la grippe ولا صعيب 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 بزاف. وكان لي ثاني مرض هاشين كيما حالتي. قلت لكم هنايا قاطعتكم في الموضوع. هنايا قالت لي وحده يذكرها بالخير، يعني ماشي انتقاد ولا حاجة، يعني برك عطاتني معلومة. قالت لي تيتوشا ما كان ترمي هذه الرغوه تاع نتاع اللي تغسلي بها الماعن، خبيها وكي تبغي تغسلي سخنيها. قالت لي حنا نمشوا بها نهار حتى اليومين. شوفي ما جانيش انتقاد، بالعكس normal عادي حبيبتي من قلبي، وشكرا شكرا على المعلومة. mais انا ما نقدرش انا نغسل قادر. شوفوا كي نشوف الرغوه صاي بدات تذبال، بدات هكا حاشاكم تتوسخ في يديا، تتعكل كيما يقولوا، ما نقدرش باش نزيد نكمل الماعين، نرميها ونعاود رغوه واحدة اخرى. من صغري وانا دايرة كيما هاك، يعني ملي دخلت الكوزينة وانا دايرة كيما هاك، وفي داري دايرة كيما هاك، يعني كيف كيف. هنايا كل واحد وكيفه. انا ما غاديش نجي نقول لك لا لا هذا مرض ولا ننصحك ولا لا لا اختي، انتي طبيعتك كل وحده وتمشي على الطبيعة تاعها عادي ماشي مشكل. mais انا نقدرش البنات والله ما نقدرش. وكان اللي تقول لي تيتوشا ديري bassin هنايا باش ما تبذريش الماء. شوفوا انا قبل ما نغسل الماعين نخلي واسمو lavabo نقيها مليح وندير لها الغلاقه تاعها ونطلق الماء. بصح هذاك الماء ماهوش يترمى، قد ما يقرب lavabo هذيك تعمر نولي نشلل بيها عادي، ماشي حاجة كبيرة. الماء ما نخليهش يترمى انايا. هذه معلومة ثاني. وهنايا البنات وريت لكم هذا ال produit بزاف بزاف هايل وسومتو مليحة في المعقول، داير 10,000 تصيبو فيه حمد 5,000. شوفوا تفوتوا على الماعن يولي تبري تبري، غسلوهم من هذوك ليدام ومن بعدها فوتي عليها تولي تبري. هنايا شوفوا هنا كي حالتي كنت ما كانت معفونه الكيكوطه تاعي، قلت اليوم ما فيهاش، عاد ما حكيتهاش هذاك الحك بس ما كنتش قادرة، راني مازالني نكح ما كنتش قادرة نحك. وخرجت شوفوا تخرج بزاف هايلة، يعني ماشي اشهار، هذا يتباع فيه عند 5,000 تصيبوه هايل في متناول الجميع كيما نقولوا ب10,000 وراح يشد لك، يعني تفوتي على الماعن des fois خطرش حاجة تكون لاصقه من تحت ديروها على الماء تولي تكحل لك البلاصة. هنا جربته في ال cuisinière بان لي مليح parce que انا خفت منه من ال cuisinière، ما كان له ما ديري لا les gants لا والو، ما يحرق اليدين ما والو. هذا تاع الليم هايل، زعما انا ماما كانت تشريه تخدم به ملي تزوج وهي تخدم به، وقالت لي اشري اشري، وانا كل يوم غدوه كل يوم غدوه كل يوم غدوه. هاد المرة كي هوت لدارنا جبته. اشروه ما راكوش في ندامه اذا صبتوه، يتباع في حانوت 5,000 كيما يقولوا تاع الشيعة، حانوت 5,000. هنايا البنات كملت كامل معيني، مسحت ال cuisinière تاعي. وهنايا انا ما نقدرش نخدم بالجافيل خصوصا كي نكون مريضه اسكتو برك. هنايا انا واش نلقى كي نكمل ندير لها شوية في lavabo، ومن بعدها لازم بعد ديك ال javel parce que كون ما بعدهاش راح تزيدني. هاوليك شوفوا هنايا كي راها تبريي، عاد قلت لكم ماشي حك تاع اللي كنت قادرة عليه. والماعين شوف تقول كان عندي عرس، وانا صراحة يومين ما غسلتهمش. من هالاخر كان عندي الحشا برك راجلي سخن وحط لي، ورماهم في الكوزينة. يا اختي كي تكوني بعيدة على امك وكاع شي صعيبة، ما كانش، ما تلقيش شكون يرفدك، ما تلقيش وساده تخليها في الارض والله غير تقعد لك. الله غالب، هذه هي الدنيا، الحمد لله على كل حال. ميم واحد يكون لاباس في راسو واهلي يكونوا لاباس في راسهم، كل واحد يكون بخير عليه. عندك الدنيا وما فيها وما الشغل، والله ما يكمل البنات، والله ما يكمل، يقعد ما يقعد ما يقعد وما يكملش. هنايا حبيت نشارك معكم وصفة الشيفرول، كل واحد وكيفاه يخدموا، ولا كل واحد كيفاه يدير، كان اللي يفورو، كان اللي يشرشمو، كان اللي ياكلوها، كل واحد وكيفاه. انا هذه صراحة وصفة وصفة راني درتها راني في 5 ايام وقيله هكا. هنايا راح تقولوا لي تيتوشا كثرتي وكاع، صح كثرت، كان راجلي يدايل صاحبو، c'est pour ça حبيت نزيد في الماكلة. هنايا درت اصلا الشيفرول ما قدش نقسمو على النص، نبغي الشيفرول كي نديرو ضربه واحدة، اصلا من دوك الناس اللي تموت على الشيفرول. هنايا البنات كنت درتو في هذيك القدرة اللي تفور، ولكن القدرة صغيرة بزاف، قلت نقلبو، قلبتو هنايا وخليتو سمحولي البنات، وخليتو هكا يتشرشم. وهنايا كنت نقلي في الدجاج، خليتو الدجاج صراحة غير خلو الدجاج يتقلى، وكان غير شوية mais لازم يطلق البنه، c'est لازم يطلق البنه. ومن بعدها كي تقلى وشتو شتاها حمار حمار مليح وطلق هذاك ليدام تاع الشوا كيما نقولوا، روحت زدت عليه البصله، وزدت بالنسبة les épices درت فلفل الكحل، فلفل الاحمر وكركم ديما مشروح تيتوشا باش تخدم بيه الكركم، surtout الكركم. الزعفران ما نبغي نخدم بيه من بنتو تجي بنينه يعني، والكركم صحي، الكركم صحي على الزعفران، بصح الكركم يبلع الكيكوطه، يطرطقها كيما يقولوا، يبوشنها. وهنايا خليتهم يستقلاو. بالنسبة للشيفرول انا كنت نفورو من دارنا، كنا نفوروه، من بعد ماما قالت لي سمعت باللي كون تفوروه en cas تكون فيه كاش حاجة ولا تنمو تغسليه وتقطعيه وتديريه تغسليه بالليمون كاع، mais قالت لي ماما قالوا زعما en cas تكون فيه كاش حاجة يعني يدخل ثما ويقعد ثما كيما نقولوا، mais كي هكا تغليه في الماء، تغليه في الماء يعني كاش حاجة تخرج منه. سمعنا كيما كل واحد كيف يعني يفوريه ولا شرشمي، غير كيف كيف. انا يعجبني نفور خير من مشرشم، parce que المفور ما راحش تروح البنه تاعو، ونحس المشرشم ال goût تاعو يروح، ما على باليش علاه، مانيش عارفه علاه، المهم كيف كيف جربيه ولا علينا. هنايا حبيت نوريكم الكوارث اللي تصرى ديما. قالت لي وحده، قالت لي تيتوشا نتوما قالت لي طيبوا بشوية بالبانكس، والله غير تصرى طيبي بشوي، تحسي باللي راكي تصوري وكاع يعني التصوير وكي تكوني ما تصوريش ماشي كيف كيف، بصح والله غير تصرى الكوارث تصرى. هنايا مرقت بالماء سخون، وروحت هنايا قد ما طابلي وكاع la sauce تاعي، روحت هنايا باش نقلي الشوفرير. هنايا درت البيض وهنا درت الفرينة، وبالنسبة les épices ديري حبه كحلة، درت حبه كحلة normalement، هذا ما درت، وخلطيهم مليح، ومن بعديها سخني الزيت وقليهم. معروف هاد الطريقة. قلت والبنات اللي جات حتى لهذا الفيديو، وصلت لهذا الفيديو، نتمنى البنات ديروا لي j'aime، parce que j'aime هي اللي تعاوني وتشجعني، parce que اليوتيوب تغيبي عليه نهار يومين يفلقك. اما لا البنات ديروا لنا j'aime كبيرة كبيرة. واذا كنتي جديدة وجيتك خفيفة ظريفة على قلبك، هذه la voix ما تخلعكش برك، راني مريضه ماشي حاجة، سمحوا لي. ديروا لنا abonner واشتركوا في القناة هكا باش يوصلكم كامل جديد اللي نحطو في القناة ان شاء الله، وراه جاي جديد بزاف هايل، يعني غير استنوا. وهنايا الزوج الكريم شوفوا يمد لي ومن بعد يدي حبه وياكلها هكا بلا ما نقليها يديها. و même راجلي من ذوك الناس اللي يحبها كيما نقولوا، يحبهم غير كي نفهمكم كيشغل غير تقليهم ياكلهم، ياكلهم ناشفين. حنا صراحة ناكلهم بالروا، يعني اذا نخلي له ناشف ونخلي له بالروا غير كيف كيف، mais كي ذاق بالروا قال لي ثاني بنه واحدة اخرى. وهنايا روحت قليت الدجاج كيما راكم تشوفوا، كانت. سمحوا لي. وكانت هذه هي الوصفة تاع نهار اليوم نتاع الشوفرير، خرج بزاف بنين، جربوه وردوا لي بالخبر. Alors درك البنات كان هذا هو الفيديو تاع اليوم، نتمنى كان عجبكم، كنت خفيفة ظريفة عليكم، ما عليا نقولكم غير تهلاو في رواحكم، تهلاو في والديكم، نتلاقاو ان شاء الله في ساعة الخير، مع السلامة. المواقف ستخبرك بصدق من يحبك، والظروف ستخبرك من سيقف إلى جانبك.